اي واحده في الشارع اعتبر ان دي اختك، يمسك حد او حد لا، تحرش لفظي وفي بالعين. قلتي ان الحريه الجنسيه اول علاج للتحرش، يعني ايه؟ انا ما قلتش حريه جنسيه، انا قلت الثقافه الجنسيه، وده قلته على فكره برضو زمان قوي، بس هقولك كان تفكيري يعني ايه. غيرتي رايك لا دلوقتي؟ ما غيرتش رأيي. لا لا لا، في عندنا دايما حته كده تابو، محدش ينفع يتكلم فيها او محدش ينفع يجي ناحيتها، وده بيظلم ناس كتيره قوي. البنت لو فاهمه بطريقه علميه ايه الحاجات اللي ما ينفعش تحصل، ايه الحاجات اللي حرام وعيب، وايه الحاجات، فاهمه قصدي؟ مش هيبقى في ده. الولد لو ما حسش بمشكله ان بنت تبقى قاعده قدامه او قاعده جنبه وما عملهاش ان هي اخته، او بعيدا بقى ان في حد مثلا ممكن يبقى معجب بحد مش عارف ايه كل الكلام ده، بس انت لازم تبقى حاسس ان الراجل والست ما تحسسهمش ان في ايه ده، انت قاعد جنب بنت، ايه ده في ايه يا جماعه. المرض النفسي ده بيخلي عنده انه حاسس انه في حاجه غلط، فاهمه قصدي؟ او اي اتنين مثلا يبقى بينهم حاجه على طول. ما فيش حاجه اسمها كده. فالفكره انه علموا الناس الموضوع ده اللي انا كنت بقوله وقتها، ان لو الحاجات دي اتدخلت في ناس، مثلا بنات بتيجي تتجوز وبجد بتبقى مش عارفه حاجه خالص.